السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. اللهم صل وسلم وبارك عليك يا حبيبي يا رسول الله. اللهم استرنا فوق الأرض واسترنا تحت الأرض واسترنا يوم العرض عليك. النهاردة بقى بصوا الفول الجميل ده، في ناس بتحبه أخضر كده وبتاكله يعني كده زي ما هو. بس أنا صراحة مش بحبه كده، أنا بحبه في الأكل يعني. فأنا جبت بقى فول كده، كيلو ونص فول، وفصصته زي ما انتوا شايفين كده حبايب قلبي. هو لونه أخضر بس مش باين في الإضاءة قوي يعني، بس بجد بحبها قوي. بص بقى امي حبيبه قلبي كانت قاعده بتاكل بقسماط. عمر بيقول لها ايه ده؟ قالت له بقسماط، مرضاش ياخد. بس بقى حبيب قلبي، كنت جايبه له زبادو الصبح وكان بيشربه بالزبادو بالفراوله. جميل قوي، ابو الله يرحمه كان بيجيب له على طول زبادي بالفراوله، فده نفس الطعم يعني. الله يرحمه ويحسن اليه. بصوا بقى اول حاجه في الفوليه بتاعتنا النهارده اللي هعملها لكم بجد جميله جدا، اللي ما يعرفهاش. في طبعا ناس كتير قوي تعرفها وفي ناس ما تعرفهاش. اول حاجه قطعت البصله زي ما انتم شايفين كده، وحطيتها بقى على النار، وقلت إيه اقليها بقى بالزيت وكده زي ما انتم شايفين يا حبايب قلبي. هعملها لون، بخليها لون ذهبي كده جميل، وهنشوفوا بقى ايه بعد كده هنعمل ايه. خليكم معايا اوعوا تروحوا في اي حته. بصوا صفيت بقى طماطم فريش كده جميله، كنت لسه جايباها وانا جايه من الشغل، بجد تحفه. نزلت بقى بيهم كيلو ونص طماطم. بحب طماطمها حلو ياما يعني كتير، بتبقى جميله جدا يعني. عملت عليها كيلو الا ربع رز، يعني كنت هعمل كيلو بس امي قالت لي خليها كيلو الا ربع رز، فبجد اما بتقللي الرز بتبقى احلى يعني. هنا بقى بعد ما صفيت الطماطم وحطيتها بقى وخدت غلوتين 3 زي ما انتم شايفين كده وتقلت وبقت جميله، قلت بقى اما انزل بالفول بتاعنا الجميل ده بعد ما غسلته كام مره عشان يستوي بقى ويبقى حلو. بصوا بقى هننزل، بصوا الفول تحفه بجد، فريش وجميل جميل جميل بجد. من اجمل الاكلات اللي انا بحبها، من اجمل الاكلات اللي انا بحبها بجد. الفوليه دي جميله جدا جدا جدا. بس طبعا امي ما بتعملها بصراحه بتبقى اطعم من كده كمان. بس هما يعني قالوا برضو جميله وحلوه، وهقول لكم دلوقتي بعد ما عملناها ايه اللي حصل. بصوا بقى حبايب قلبي، نزلت بالفول بقى بتاعي كله. بصوا الطماطم حلوه ازاي وحمرا وجميله جدا. اللي وصل لحد هنا معايا في الفيديو ما ينساش بالله عليكم اللايك، وما ينساش التعليق الحلو. ولو ما اشتركتيش في قناتي اول مره تشوفيني اشتركي معايا. جبت كيلو الرز بقى كده وغسلته غسله زي الفل زي ما انتم شايفين كده، وقلت بقى انزله بقى على الفوليه بتاعتي بعد ما الفول استوى كده وبقى جميل. بصوا بسم الله ما شاء الله، بجد تحفه، حاجه روعه. هنزل بقى على الرز بتاعي النهارده زي ما انتم شايفين كده يا حبايب قلبي. انا النهارده بصراحه اول يوم اصوم في شعبان، فربنا يا رب يقدرني، نفسي اصوم ايام كتير فيه، فربنا يسهل الحال يعني. الحمد لله اول يوم اصوم وهنفطر النهارده بقى باذن الله الفوليه الجميله بتاعتي زي ما انتوا شايفين كده. بعد ما حطيت بقى الرز كده وقلبته تقلبتين حلوين، حطيت بقى الفلفل والملح ونزلت بيهم كده. طبعا انت مش بتعلي بقى زي الرز العادي، انت بتوطي عشان ده يعني بيقولوا عليه بيلحس بسرعة، يعني بيتحرق بسرعة. بصي تسيبيه على نار عالية في ثواني تلاقيه اتحرق على طول، فتوطي خالص خالص. وانا حطيت شوية مية ووطيت. وسامحوني بقى عشان الميس بتاعت عمر جت فجأة، فانا معرفتش اصور صراحة معاها يعني. فانا غرفت بقى ليهم وكده. ده اخر الحلة على فكرة كانت